واخيرا جربنا اختراع التياكي. المكان هو ايس فولكينو قدام بوابه 5 لنادي سموحه في شارع النقل والهندسه اول يمين بعد بابا جونز. التياكي ده اختراع ياباني عباره عن وافل على شكل سمك بيتحط عليها اي فيلنج تحبه وسوفت ايس كريم، وبعدين تتغرق من فوق بالصوصات اللي تختارها. جربت صوص الكندر حلو قوي والعجينه طعمها خطير. ميكس الايس كريم مع الاوريو والنوتيلا كان حلو، انما السمكه نفسها رهيبه. ندخل بقى على التشيمني اللي بتبقى عجينه بتتحط على النار ويتحط فيها شوكولاته او لوتس وتتملي ايس كريم، وبتختار من المنيو الصوص اللي بتحبه او مكسرات او تعمل ميكس. بدات بميكس السنيكرز وكيت كات وكانت عاديه جدا بالنسبه لي، مش مميزه. ميكس المكسرات بالنوتيلا بقى كانت عظمه بشكل غير طبيعي، بيرفكتو. لو عشاق اللوتس الميكس ده جامد قوي، والعجينه طعمها قريب للسينابون رهيبه. ندخل بقى على الميني بانكيكس واللي بيتحط عليها التوبينجز اللي بتحبها. الوايت شوكليت حلوه والعجينه طريه جدا، بس اللوتس احلى بكتير. اللي بالنوتيلا بقى كانت جامده جدا، بس اللي بالفستق ما حبيتهاش.